بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر وأعن بفضلك يا كريم. الحمد لله الذي سير بقدرته الفلك والفلك ودبر بصنعته النور والحلك. اختار آدم حسده الشيطان وغبطه الملك، وافتخر بالتسبيح والتقديس فأما إبليس فهلك. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. تعالى ربنا عن وزير وتنزه عن نظير، قبل من خلقه اليسير وأعطى من رزقه الكثير. أنشأ السحاب الغزير يحمل الماء النمير ليعم عباده بالخير ويمير. فالجماد ينطق بلسان حاله، والنبات يتكلم بحركاته وأشكاله، والكل إلى التوحيد يشير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، سبحانه من إله عظيم. ما طابت الدنيا إلا بذكره، ولا طابت القيامة إلا بعفوه، ولا طابت الجنة إلا بالنظر إلى وجهه. وأشهد أن لا إله إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمدا رسول الله، رحمة الله للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا، وعلى طاعتك أعنا، ومن شر خلقك سلمنا. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا، واجعلنا من عبادك المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، فيا أحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، هكذا يتجدد اللقاء، ومع اللقاء 20 بين يدي شرحنا لهذا الكتاب الماتع الموسوم بتهذيب مدارج السالكين، وأصل الكتاب للعلامة ابن القيم رحمه الله تعالى. وفي بداية هذا اللقاء أحييكم إخوتاه بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، اللهم آمين. أحبتي في الله، وصل بنا الحديث إلى أقسام الناس بالنسبة لأصل العبادة والاستعانة. فبعد أن بين العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى مفهوم إياك نعبد وإياك نستعين، وسر تقديم العبادة على الاستعانة، بدأ يبين لنا أقسام الناس بالنسبة لهذين الأصلين. يقول رحمه الله تعالى: إذا عرفت هذا، أي إذا عرفت السر في تقديم العبادة على الاستعانة، فالناس في هذين
الأصلين وهما العبادة والاستعانة 4 أقسام، أجلها وأفضلها أهل العبادة والاستعانة بالله عليها، فعبادة الله غاية مرادهم وطلبهم منه أن يعينهم عليها ويوفقهم للقيام بها. ولهذا كان من أفضل ما يسأل الرب تبارك وتعالى الإعانة على مرضاته، وهو الذي علمه النبي صلى الله عليه وسلم لحبه معاذ بن جبل رضي الله عنه وارضاه، فقال: يا معاذ، والله إني لأحبك، فلا تنس أن تقول دبر كل صلاة: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الحديث حديث صحيح أخرجه أبو داود وصححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الترغيب والترهيب. إذن أفضل الأقسام 4 هو القسم الذي حقق العبودية لله واستعان بالله عز وجل على مرضاته وعلى تحقيق العبودية. هذا أمر عظيم جدا، أن يدور المرء في فلك العبودية الحقة لله رب العالمين، وأن يستعين على مرضاة الله بالله، وأن يستعين على مرضاة الله بالله. فالمرء لن يوفق إلى العبودية الحقة إلا بتوفيق الله له. ولذلك علمنا نبينا صلى الله عليه وآله وسلم في ترديدنا على النداء خلف المؤذن أن نقول مثل ما يقول المؤذن، إلا عندما يقول حي على الصلاة. علمنا النبي أن نقول لا حول ولا قوة إلا بالله. وعندما يقول المؤذن حي على الفلاح أيضا نقول لا حول ولا قوة إلا بالله. فالذي يعينني على أداء العبادة هو الله، والذي ييسر لي أمرها هو الله رب العالمين. فأنت عبد الله تأتي إلى المسجد بدعوة من الله تعالى، دعاك الله تعالى على لسان المؤذن عندما نادى وقال الله أكبر. الله أكبر أكبر من كل كبير وأعظم من كل عظيم، أكبر من الدنيا وما فيها، من زوجة وولد، من مال ومنصب، من جاه وسلطان. الله أكبر. فعليك أن تترك كل شيء وتكبر ربك جل وعلا. ولذلك في سورة المدثر: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. فالله تعالى أكبر من كل كبير وأعظم من كل عظيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ثم يعلن المؤذن التوحيد الخالص وينطق بالشهادتين: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. تذكير بالتوحيد الخالص وبالمتابعة للنبي الأمين، وكأنه ينادي على كل من وحد الله وعلى كل من اتبع رسول الله، يذكرهم
بالتوحيد الخالص لله رب العالمين، بالمتابعة الحقة للنبي الأمين. فيا من وحدت الله واتبعت رسول الله حي على الصلاة، يعني تعالى إلى الصلة بالكبير جل وعلا وبالجليل العظيم جل وعلا، فالصلاة صلة بين العبد وربه. ولذلك قال بعض السلف: إذا أردت أن تكلم الله فاقرأ القرآن، وإذا أردت أن تناجي الله فافزع إلى الصلاة. فأنت في صلاتك في مناجاة مع أحكم الحاكمين ومع أرحم الراحمين، مع خالق الخلق أجمعين، مع الله رب العالمين. حي على الصلاة، تعال إلى الصلة، تعال إلى المناجاة، تعال إلى الدعاء والثناء على الله رب العالمين. حي على الصلاة. فعلمنا نبينا أن نقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا لا أستطيع أن آتي إلى المسجد إلا بتوفيق الله، وإلا بتيسير الله لي. فرغ وقتي، أعطاني صحة وقوة أتمكن بها من الحركة وإتيان المسجد، إضافة للإيمان الصادق الذي ملأ القلب بتوحيد الرب جل وعلا. وكل هذا بتوفيق الله عز وجل. يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. فالذي يسر لي ووفقني هو الله، لذا أخرج من حولي ومن قوتي إلى حول الله وقوته، فأقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. نداء الفلاح يعني الفوز بالمطلوب وتحصيل المرغوب. كل إنسان فينا له مطلب، له غاية. الغاية مرضاة الرب جل وعلا. دي غاية المسلم، أن يرضى عنه الرب جل وعلا. وإن رضي عنك ربك أدخلك جنته، وفزت بالنعيم الدائم المقيم في جنة الله رب العالمين. إذن هذا مطلوب المسلم، وهذا مرغوب المؤمن. هذا لا ولن يتحقق إلا في العبودية. إذا قال: حي على الفلاح. فوزك بمطلوبك وتحصيلك لمرغوبك مرتبط بالعبادة لله رب العالمين. لذا أيضا نقول: لا حول ولا قوة إلا بالله رب العالمين. ثم ينادي المنادي: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إذا دعاك ربك على لسان المؤذن فتحرك فيك الإيمان، فلبيت النداء وأتيت إلى المسجد بتوفيق من دعاك. الله هو الذي وفقك ويسر لك الأمر أن تأتي إليه عابدا خاضعا ذليلا لعظمته جل وعلا. لذا من أفضل أقسام الناس القسم الذي عبد واستعان بالله على العباد، أي استعان بالله على مرضاة الله. وهذا هو تعليم النبي صلى الله عليه وآله للبشرية في شخص معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه وأرضاه، عندما قال له النبي: يا معاذ والله إني لأحبك. النبي يقسم بالله أنه يحب من؟ معاذا. وخلي بالك من هذه التقدمة، المحب يريد الخير لمن يحب. فبدأ النبي بالقسم ليعلمنا أنه يقدم أعظم نصيحة لإنسان يحبه، فقال: يا معاذ والله إني لأحبك، فلا تنسى أن تقول دبر كل صلاة، يعني بعد كل صلاة: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إذا استعان بالله على مرضاة الله عز وجل. ولذلك ورد في أخبار الصالحين قصة الرجل المبتلى الذي أكل البلاء بدنه، يعني ما ترك فيه شيئا،
العطب والعلة والمرض في كل جزئية في جسمه. وهذا الرجل عمال يحمد الله ويثني عليه ويدعو بقوله الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به كثير من خلقه وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. فأحد الصالحين مر عليه يوما فسمع منه هذا الدعاء فتعجب، يعني أنت جسمك كله مبتلى، كيف فضلك على كثير ممن خلق تفضيلا؟ فسأله عن سر الدعاء فقال أحمد الله تعالى على أن جعل لي لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وجسدا على البلاء صابرا. شوف عطاء الله بقى، يعني هذا الرجل بيعلم الأمة تعليما، يعني سبحانه أن يجعل الله لك لسانا تذكر به دي نعمة من أعظم النعم. أن يجعل لك قلبا شاكرا دي من أعظم النعم. أن يجعل لك بدنا على البلاء صابرا دي من أعظم النعم. واضح؟ فالمرء لابد وأن يستعين بالله على مرضاة الله. فأنت يا عبد الله لا ولن تتمكن من العبودية لله رب العالمين إلا بتوفيق الله لك. احفظ هذا جيد، مش بذكائك ولا بخبراتك أبدا، بتوفيق الله لك. فعليك أن تفتقر له جل وعلا، وأن تعلم أن عزك في افتقارك لله رب العالمين، وعليك أن تستعين بالله تعالى على مرضاة الله رب العالمين. يا معاذ والله إني لأحبك، هكذا علم النبي معاذا ما فيه الخير كل الخير. يا معاذ والله إني لأحبك فلا تنسى أن تقول دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. هذا الصنف هو أعظم الأصناف الذي عبد الله تعالى واستعان بالله على مرضاة الله جل وعلا. فعليك دائما وأبدا أن تستعين بربك على مرضاته جل وعلا، لأن هذا القسم من الناس هو أفضل الأصناف. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى فأنفع الدعاء طلب العون على مرضاته. ده أفضل الدعاء، طلب العون على مرضاته، أن تطلب من ربك جل وعلا أن يعينك على ما يرضيه جل وعلا. واضح؟ مثلا تقول اللهم وفقني لما تحب وترضى، اللهم أعني ويسر لي ما تحب وترضى. واضح؟ ولذلك كان من دعاء الصالحين اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربني من حبك. تاني، اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربني إلى حبك. طبعا دعاء جامع. وهذا هو علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه في يوم حار شديد الحر أتي له بإناء ماء بارد فشرب الماء. طبعا الماء نعمة يا جماعة، نعمة عظيمة جدا. ذكرت لكم من قبل عندما جلس هارون الرشيد رضي الله عنه في مجلس الإمارة يوما وطلب شربة ماء أمير المؤمنين، فجيء له بإناء ماء بارد. فلما هم هارون أن يشرب الماء نظر فرأى ابن السماك وكان من أهل العلم، فقال له هارون يا ابن السماك عظني، قل لي موعظة. فقال ابن السماك يا أمير المؤمنين ماذا تفعل إن أشرفت على الهلاك واحتجت شربة ماء فلم تجدها، بكم تشتري؟ شوف ضرب الموعظة بقى. قال له يعني أنت خلاص بتموت محتاج لشربة ماء ولم تجد شربة الماء، تشتري بكام شربة الماء؟
طبعا لا يعرف قيمة الماء إلا من يفقده. إن الآن بنشرب مياه معدنية، واضح؟ فمش عارفين قيمة المياه. لكن مين اللي يعرف قيمة الماء؟ اللي يفقد إيه؟ الماء ولا يجد الماء. وجعلنا من الماء كل شيء حي. فقال هارون: أدفع فيها نصف ملكي. اشتري شربة الماء دي بكام؟ بنصف ملكي، نصف ما أملك. قال: اشرب يا أمير المؤمنين بالهناء والشفاء. شرب هارون، سمى الله وشرب على سنة النبي. لما فرغ من شربة المية لم تنتهي الموعظة بعد. قال ابن السماك: يا هارون، ماذا تفعل إن حبست فيك ولم تتمكن من إخراجها؟ حبس البول يا جماعة. بعض الناس بيكون عنده علة في المسالك، اسأل الله السلامة. والله يا جماعة رأيت أحدهم مصاب بهذا الداء. والله يا جماعة كان يعض في كل ما حواليه، نفسه يبول مش قادر، لا يتمكن. لازم يروح المستشفى وتعمل له قسطرة ومجرى آخر للبول وشغلانة كبيرة جدا. البول، شوف النعم اللي احنا فيها. تخش حضرتك الخلاء تقضي حاجاتك بسهولة ويسر، واضح؟ تخيل بقى إن حبست فيك شربة الماء ولم تتمكن من الإخراج، كيف يكون الحال؟ قال: يا هارون، ماذا أنت فاعل إن حبست فيك ولم تتمكن من إخراجها؟ قال: أدفع فيها ملكي كله. قال: يا هارون، لا خير في ملك لا يساوي شربة ولا بولة. لا خير في ملك، مش هو دي الدنيا؟ الدنيا كلها لا تساوي شربة ماء ولا بولة. هي دي الدنيا يا جماعة. لا خير في ملك لا يساوي شربة ولا بولة. ولذلك لما نام هارون على فراش الموت طلب من أبنائه أن يرى قبره، عايز أشوف القبر بتاعه. فذهبوا به إلى قبره. طبعا قبر هارون بقى ما كانش قصر من القصور، ولا معمول بالسيراميك والجرانيت والرخام أبدا. حفرة من تراب، حفرة من تراب. فنزل كده الحفرة وبكى، ثم رفع يديه وقال: اللهم يا من لا يزول ملكه ارحم من قد زال ملكه. اللهم يا من لا يزول ملكه ارحم من قد زال ملكه. فدي يا جماعة النعم كثيرة محيطة بنا. فعلي لما شرب كوباية المية، الماء البارد في شدة الحر، قال علي رضي الله عنه وأرضاه: اللهم اجعل حبك وحب نبيك أحب إلي من الماء البارد على الظمأ. يستعين بالله على مرضاة الله. اللهم اجعل حبك وحب نبيك أحب إلي من الماء البارد على الظمأ. فعليه يدعو ربه أن يحقق له ما يرضاه ربه. فالله تعالى يريد من عبده أن يكون عابدا له، الحب لله، ويريد من عبده أن يكون متبعا لرسول الله، ودي من مراد الله تعالى. فأنت تستعين بالله على مرضاة الله رب العالمين. فأنفع الدعاء طلب العون على مرضاته، طلب العون على مرضاته. يعني أنت في أي عبادة تريد أن تفعلها استعن بربك. أو رمضان على الأبواب، اسأل ربك أن يعينك على الصيام والقيام وقراءة القرآن والاستغفار والدعاء والجود والكرم في رمضان. اسأل ربك أن يعينك على أن تصل إلى باب الريان بسلام. اسأل ربك على أن يجعلك من عتقائه على مائدة رمضان. اسأل ربك أن يبلغك رمضان حتى تصوم وتقوم لله رب العالمين. كذلك في أي عبادة، واضح؟ استعن بربك على مرضاة ربك جل وعلا.
فأنفع الدعاء طلب العون على مرضاته، وأفضل المواهب إسعافه بهذا المطلوب. الله، يعني من أفضل الهبات التي يهبها الله تعالى لعبد من عباده أن يحقق له هذا المطلوب، أن ييسر لك سبيل الرضا، وأن تسلك هذا السبيل إلى مرضاة الله تعالى، أن تكون على الطريق الحق. دي موهبة عظيمة جدا ومنة عظيمة جدا. يقول: وجميع الأدعية المأثورة مدارها على هذا وعلى دفع ما يضاده. الله، ما يضاده. اسمع كده مثلا من أدعية النبي عليه الصلاة والسلام، كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء والسلب بعد العطاء. اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء. يستعن بالله تعالى أن يباعد بينه وبين الشقاء في الدنيا والآخرة. اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء. النبي يستعيذ من سوء القضاء. وبهذا نرد الدعاء الذي يكرره بعض العوام بلا فهم، يقول: اللهم إني لا أسألك رد القضاء ولكني أسألك اللطف فيه. هذا الدعاء باطل، هذا الدعاء باطل ولا يصح. النبي سأل ربه أن يرد عنه سوء القضاء، أن يرد عنه سوء القضاء، فعله النبي وتنكره أنت. اللهم لا أسألك رد القضاء، لا، نسألك يا رب أن ترد عنا سيء القضاء. نسألك يا رب أن تكشف عنا الغمة وترفع عنا سوء القضاء. قولوا أمين. آمين. هكذا دعا النبي محمد. ماشي. فالبعض عمال يألف أدعية دون عرضها على الكتاب والسنة، ودي مشكلة خطيرة يا جماعة، أن يردد المرء دعاء بلا سؤال لأهل العلم. إن أحيانا قد يعجبك بعض الأدعية من بعض المعاصرين، ولكن في حقيقتها إما أن تكون شركية، وإما أن تكون بدعية، وإما أن تخالف القواعد العامة في القرآن والسنة. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، كما ذكرت لكم من قبل. يعني من كثير لك: اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. قلت له كمل زي الشعرة من العجين. انتوا مش عايزين تشتغل. أمة عايزة نصر بلا تضحيات، بلا تقديم. إهلكم بعد احنا بعيد. امال انت دورك ايه ودوري انا ايه؟ انت معايا؟ والناس تقعد تردد: اللهم اهلك الظالمين بالظالمين. ما ده اسمها أدعية الجبن والخور. وأخرجنا من بينهم سالمين. يا سلام يا سيدي، كمل بقى زي الشعر ايه؟ من العجين. مش عايزين نشتغل. طبعا هذه الأدعية لا تصح. وبعضهم أيضا قد يدعو على جميع الناس إن ربنا يهلكهم غير المسلمين. يقول لك لا، ممكن تقول: اللهم من شئت له الهداية منهم فعجل بهدايته، ومن لم تشأ له الهداية في الدنيا فعجل بهلاكه. لكن ما تهلكش الجميع. ما تهلكش جميع غير المسلمين. ما يمكن بكره منهم يطلع العالم والولي والتقي واللي بيخشوا الإسلام دول ما كانوا غير مسلمين. فاهم؟ فانتبه للدعاء. خلي بالك كده دايما، تعرض دعائك على الشرع. تعرض دعائك على ايه؟ فاهم يا ابني ولا لا؟ ده حتى سيدنا النبي بعد يوم أحد لما بدأ يسمي أناسا يدعو عليه في القنوت بأسمائهم، نزلت الآية: ليس لك من الأمر شيء. تدعي عليهم ليه؟ ومن دعا عليهم بأسمائهم دخلوا جميعا الإسلام. دخلوا جميعا الإسلام، منهم سهيل بن عمرو رضي الله عنه وأرضاه. واضح؟ طب أنت بتدعو ليه؟ شوف حتى النبي ربنا قال: لا، ليس لك من الأمر شيء، أو يتوب عليهم أو بعد ذلك. فأنت ما تدعيش بهلاك الناس جميعا يا أخي الله يرضى عليك. تقول لي: طب يا عم الشيخ سيدنا نوح دعا وقال: لا تجعل على الأرض من الكافرين. نعم يا ابني، سيدنا نوح لأنه أوحي إليه
يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. خلاص وصلت. فالوحي نزل له مفيش حد هيؤمن من دول خلاص غير اللي آمنوا بيك بس. فعشان كده دعا عليهم، ما خلاص دول خلاص ربنا حكم عليهم بإيه؟ بالكفر، هيموتوا على الكفر. فعشان كده نروح يعجل بإيه؟ بالدعوة. فخلي بالك والله يرضى عليك إن أحيانا بنزل في الباب ده، خلي بالك. وغير بقى اللعنات المعين دي خطيرة جدا. بعض الناس يقعد يلعن في المعين لعنا، ما دام حيا ما تلعنوش. لكن من مات منهم على الكفر وتيقنت من ذلك، زي فرعون، زي أبو لهب، زي أبو جهل، دول بنصوص معروفين، دول كفار بنص، ماشي كده؟ إنما غيرهم من الأحياء لعلهم أن يتوبوا، ولا إيه؟ لعل الله أن يكون كتب لهم الهداية. فما تتعجلش أنت، الله يرضى عليك. وصلت؟ فمهم جدا يا جماعة الأدعية اللي بتسرد نرجعها لأهل العلم، إلا ما جاء في المأثور. ويا سلام لما تلزم المأثور ترتاح، اللي جه في القرآن وفي السنة الصحيحة. النبي كان يدعو بجوامع الكلم، فشوف من دعاء النبي أهو: اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء والسلب بعد العطاء. الله. كمان كان من دعاء النبي علمنا في الصلاة بعد التشهد الأخير أن نستعيذ من الأربع: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال، أو كما قال النبي. شوف الدعاء: استعانة بالله على النجاة من المهالك في الدنيا والآخرة، والاستعانة بالله على مرضاة الله رب العالمين. ده جوامع الدعاء، واضح؟ كان من دعاء النبي: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. جوامع الكلم. خلاص. شوف يقول لك وما قرب إليها من قول أو عمل، يبقى دعا بجميع الأقوال الطيبة وجميع الأعمال الطيبة التي تقرب إلى الجنة. وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، يعني بعدني عن أي قول يقربني من النار وأي عمل يقربني من النار. كان من دعاء النبي: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ودي من القرآن، واضح؟ فتجامع أدعية جامعة. وشوف أدعية القرآن الكريم، اقرأ كده في القرآن وشوف الأدعية. ويا ريت كده طالب علم من اللي قاعدين كده يحاول ياخد كده بحث كده جمع الأدعية المأثورة في القرآن، حاجة تشغله شوية، ويقعد كده يبحث في الآيات ويستخرج لها الأدعية اللي في القرآن الكريم، وممكن يعملها رسالة ينفع بها الغير. وخاصة في دول أوروبا في الغرب هنا كثيرون يحتاجون الدعاء، فممكن أنت تفرغ أوقاتك أو شغل أو في شغل لله في سبيل الله تعالى، عمل صالح أهو. تعمل إيه؟ اعمل رسالة كده: الدعاء في القرآن، أو الأدعية المأثورة في القرآن، ويبدأ كده بسورة الفاتحة، أدي دعاء. ويمشي بقى كده، خش على سورة البقرة فيها أدعية ولا لا، خش على آل عمران، خش على النساء، ويجمع كده الآيات، منها هتراجع القرآن ومنها تحصل الفوائد الجميلة جدا المتعلقة بالدعاء. ويا حبذا بقى تزيلها بالأدعية المأثورة في السنة الصحيحة. يبقى رسالة جامعة مختصرة جميلة جدا توفر على أناس كثيرين إن إزاي يدعو، فلما نقعد نتخبط في الأدعية. وسيبك بقى من التكلف اللي بنسمعه في دنيا الناس من بعض اللي بيدعوا. بعضهم يدعي أدعية حتى أنا أشك إن هو فاهم معناها، أو بيردد وخلاص، أمر خطأ، والناس تبكي ومش عارف بيقول لي بيدعي بيقول إيه. تسأله وكان بيقول يقول لك ما أعرفش، بس كان بيقول كلام حلو. إذن من أعظم المواهب أن يسعفك ربك جل وعلا بمطلوبك، أن تدعو ربك أن يعينك على مرضاته فيسعفك ربك جل وعلا بتحقيق هذا المطلوب.
يقول وجميع الأدعية المأثورة مدارها على هذا وعلى دفع ما يضاد وعلى تكميله وتيسير أسبابه فتأملها. يقول لك تأملها. مين بقى الطالب اللي هيحقق لنا المطلب ده ويعمل لنا رسالة كده في أدعية القرآن والسنة؟ مين؟ فداء؟ خلاص الشيخ فداء قريبا جدا هنسأله عشان حتى الشيخ محسن معانا ويترجمها للغة الألمانية، وإن شاء الله تنزل رسالة كده تفيد غير المسلمين والمسلمين أيضا، لعلها أن تكون سبب في الهداية يا شيخ محسن. أنا عارف أنت من ساعة ما اشتغلت والمحل مش عارف بتاعك ده مش عايز يقف على رجليه ليه؟ الشيخ محسن قاعد يقول لما المحل يقف على رجليه هجيب واجي المسجد. عايزين نشتغل يا شيخ محسن شوية. الشيخ فداء عشان نديله كده شهر ينقب ويبحث ويجمع لنا رسالة في أدعية القرآن والسنة، وإنت تكون شهر كويس. قرآن بس ماشي. طب هو يجمع في القرآن وأنا يمكن أساعده في أدعية السنة ونديها له تبقى رسالة بيني وبينه وأنت المترجم إن شاء الله. شوف بقى فوائد القراءة لسلف الأمة من أهل العلم زي العلامة ابن القيم، يفتح لك أبواب رحمه الله تعالى. يقول وقال شيخ الإسلام ابن تيمية قدس الله روحه تأملت أنفع الدعاء فإذا هو سؤال العون على مرضاته، ثم رأيته في الفاتحة في إياك نعبد وإياك نستعين، أي نستعين بك على عبوديتك، طلب العون على مرضاته جل وعلا. شوف بقى شيخ الإسلام يا جماعة، شوف الكلام اللي يكتب بماء العيون، يقول لك تأملت أنفع الدعاء، عمال يبحث في أنفع الأدعية. يقول فإذا هو سؤال العون على مرضاته، يبقى أنفع دعاء أن تسأل ربك أن يعينك على مرضاته جل وعلا، ده أنفع دعاء. شوف كده جل من يدعون كله عايز إيه؟ عايز دنيا بس، الرزق، عايز دار، عايز سيارة، عايز مش عايز ذرية، عايز عيال، عايز. يا أخي قل له يا رب أسألك أن تعينني على مرضاتك، الله يهديك، قول أمين. الله يكرمك يا إبراهيم. أيوة شوف طلع أمين من الطفل جميلة إزاي، وبقول لك هس قول أمين واسكت. ربنا يحفظك يا إبراهيم. فعايزك شوية الله يرضى عليك يكون عندك يعني كده بصيرة عند الدعاء، لأنك إن سألت ربك أن يعينك على مرضاته فسوف يكفيك أسباب الدنيا. تأمل هذا جيدا. لماذا؟ لأنه إن وفقك إلى مرضاته فقد أحبك، وإن أحبك حقق لك الحياة الطيبة في الدنيا وفي الآخرة. أنت فاهم ده ولا لا؟ مش ربنا قال كده من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. هيجمع لك خير الدنيا والآخرة. في الدنيا حياة طيبة. طب حياة طيبة يعني إيه؟ يعني هيكون عندك القوت اللي يمكنك من العبادة ومن الستر. إيه كمان؟ هيكون عندك الملبس اللي يقين ويسترك، هيكون عندك وعندك ربنا هيكفيك لأنك توكلت عليه. خليك معايا قوي. يبقى أنت لما تسأل ربك أن يعينك على مرضاته فقد أحبك إن يسر لك ذلك، وإن أحبك أنعم عليك بما تريد فتحيا حياة طيبة في الدنيا إضافة للنعيم المقيم في جنة النعيم. لكن أنت البعض مشغول بالدنيا فقط. السيارة بقت صغيرة على السيارة عائلية، يا رب كل شوية يا رب عشان الدنيا. طب والآخرة يا أخي؟ هل لهفتك عندما تسأل ربك الدنيا كلهفتك عندما تسأله مرضاته جل وعلا؟ اسأل نفسك وحاول تقايس انت كده وتقارن. شوف حالك لما تكون مديون ومكروب وحالتك بؤس وعايز الدنيا تعمل ايه؟ طيب الطاعة مرضاة الرب جل وعلا. فانتبه. يقول تأملت أنفع الدعاء فإذا هو سؤال العون على مرضاته، ثم رأيته في الفاتحة في إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين.
فهذا هو القسم الأول من أقسام الناس بالنسبة لإياك نعبد وإياك نستعين، هم من عبدوا الله تعالى واستعانوا بالله على مرضاة الله جل وعلا، وهذا أفضل الأقسام على الإطلاق. أسأل الله تعالى أن نكون من أهله، اللهم آمين. القسم الثاني هو الذي يحمل عنوان إمداد الكافر زيادة حجة عليه. إمداد الكافر زيادة حجة عليه. ومقابل هؤلاء القسم الثاني، وهم المعرضون عن عبادته والاستعانة به، أي الكفار، ما عبدوه بل وأعرضوا أن يستعينوا به بعد، فلا عبادة ولا استعانة. بل إن سأله أحدهم واستعان به فعلى حظوظه وشهواته، على الشهوة فقط وحظ النفس، يعني الدنيا والشهوات، لا على مرضاة ربه وحقوقه، فإنه سبحانه يسأله من في السماوات والأرض. قال تعالى في سورة الرحمن: يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. يبقى الكافر بيسأله ولا لا؟ بيسأل. إنه قال لك يسأله من في السماوات والأرض، الكافر والملحد والمشرك كله بيسأل الله، لكن المؤمن بيسأل الله العون على مرضات الله. الكافر بيسأل من أجل إيه؟ حظوظ النفس والشهوات. حظوظ النفس وإيه؟ والشهوات. يسأله أولياؤه وأعداؤه، ويمد هؤلاء وهؤلاء. وأبغض خلقه عدوه إبليس. مش إبليس دعا الله فاستجاب الله دعاءه ولا إيه؟ هل هنا الاستجابة معناه أن ربنا بيحب إبليس؟ إن البعض بيعتقد أن يدعو ربنا يديله أن هو كده ربنا بيحب. أبدا، ده ابتلاء. إبليس دعا وربنا استجاب. قال يعني لما قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون، مش دي دعوة؟ ربنا قال له إيه؟ قال إنك من المنظرين، استجبنا لك إلى يوم الوقت المعلوم، هنخليك وهنستجب دعوتك دي إلى يوم الوقت الذي أحدده أنا، هتفضل معاهم إلى يوم القيامة. إلى يوم القيامة، ماشي كده؟ وسوف تهلك مع من يهلك في الدنيا في آخر الزمان. واضح؟ طيب، إذا نخلي بالك أن بعض ساعات مثلا داخل صفقة تجارية اتيسرت قوي، ده ربنا بيحبني ويمكن بيجيبها من حرام وبرشه. بيحبك؟ بيحبك إزاي؟ ما هو يسرها لي، والتاني عنده مال بيزيد أهو بيحبني. لو بيقرأني ما كانش اداني. لا يا سيدي، اديك إقامة حجة، خلي بالك قوي من ده اختبار وابتلاء. كلكم يقرأ القرآن أو يسمعه. سورة الفجر: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا، أبدا، لا العطاء تكريم ولا السلب إهانة، ولكن ده اختبار وده اختبار. ده اختبار وده إيه؟ اختبار. بل أشد أنواع الاختبار الاختبار بالنعمة، مش بالنقمة والمصيبة. خلي بالك قوي، ده من أشد أنواع الابتلاء، ولذا قدمه على السلب والمنع، لأن اختبار النعمة شديد. أعطاك ليختبرك، هتشكر ولا هتكفر؟ هي دي القضية. أعطاك، عملت إيه؟ أعطاك صحة، عملت بيها إيه؟ بس غيرك عاجز ويتمنى أن يسجد لله سجدة، أديك أنت عندك الصحة، حالك إيه مع الله؟ اختبار. غيرك ما بيتحرك بقدميه وأنت عندك قدمين، عملت بالقدمين إيه؟ غيرك ما بيبصر وأنت عندك البصر، غيرك ما بيسمع وأنت عندك السمع، غيرك ما بيتكلم وأنت بتتكلم. فخلي بالك أوي، ابتلاء النعمة شديد. إذا كنت في نعمة فرعها، فإن المعاصي تزيل النعم، وحطها بطاعة رب العباد، فرب العباد شديد النقم.
خلي بالك قوي. كم تركوا من جنات وعيون. فرعون وقومه كانوا منعمين وكانوا لما كفروا النعمة اللي حصل أغرقهم الله. وبعدين فما بكت عليهم السماء والأرض، هلكوا مع الهالكين. فانتبهوا للنعم، اختبار شديد جدا وأنت مسؤول يوم القيامة. فخلي بالك أوي، شوف اللي عندك إيه من نعم، حاول تشكر، عدل. يعني مثلا بالله عليك كده في يوم قعدت مع نفسك كده وعديت النعم اللي عليك في جسمك فقط وقلت كل نعمة محتاجة شكر. اقعد كده امسك ورقة وقلم، الله أعطاني كذا وأمدني بكذا وأعدني بكذا وعدت كده اكتب. زي ما في أمر الدنيا بنكتب، اللي عنده شركة ولا عنده تجارة ليل ونهار شغال معاه، داخل وخارج وصادر ووارد ومصاريف ونثريات ورواتب خدامين ومش عارف ايه، صح؟ مشغول، وعلى الكمبيوتر يحفظ ويسجل وأوراق داخلة وأوراق خارجة ومش عارف دي مش عارف فيها اشتغل بروطة اسمه ايه؟ اشتغل ايه؟ اشتغل براطة، عامل لي اشتغل بدي فلوس مش عارف ايه عشان يظبط له الأوراق وشغلانة، مشغول، دنيا، فلوس، ليل ونهار مهموم. الشركة، الشغيلة، المكان، الزمان، فين راح، هبط، صعد، مشغول، دنيته كلها في الشركة، ما بينام. ولما يجي له جواب بقى اختار من الضرايب يا وعد صوت، ما بينامش، هيدفع وهيعمل ومنين وازاي ويروح ويجي. طب يا أخي، يصبح على كل سلامة صدقة، ده حديث النبي. يعني كل مفصل في جسمك مطالب في كل يوم بصدقة عليه. عندك في البدن 360 مفصل، يعني مطالب في كل يوم ب 360 تسبيحة فقط، على كل مفصل تسبيحة. كفارة ذلك أن تصلي ركعتي الضحى. مين اللي مواظب على صلاة الضحى؟ ركعتين في كل يوم، من بعد الشروق بربع ساعة وتمتد حتى قبيل الظهر بنصف ساعة تقريبا. اقعد امسك ورقة وقلم، شوف النعم اللي عليا، شوف ربنا اداني ايه. طب وانا قدمت ايه؟ كم مرة شكرت على النعمة دي؟ ماشي كده؟ وكم مرة شكرت على النعمة دي؟ وعدد وانتبه رحمك الله إن الأمر جد خطير. فإبليس دعا واستجاب الله دعائه. مش معناه أن الله يحبه أو كرمه أبدا، ده إقامة حجة. إقامة إيه؟ حجة. يقول ومع هذا فقد سأله حاجة فأعطاه، اللي هو إبليس إياه، ومتعه بها، ولكن لما لم تكن عونا له على مرضاته كانت زيادة له في شكوته وبعده عن الله وطرده عنه. يا الله، خلي بالك أوي بقى. إن أعطاك الله نعمة فلم تكن هذه النعمة عونا لك على مرضاة الله، فاعلم أنها من باب إقامة الحجة عليك، وسوف تكون سببا في هلاكك وطردك من رحمة الله. تاني، إن أعطاك الله نعمة فلم تكن هذه النعمة عونا لك على مرضاة الله، فاعلم أنها حجة عليك وستكون سبب هلاكك وطردك وإبعادك عن رحمة الله. البصر نعمة، استخدمته في إيه؟ عمال أنظر للحرام، يبقى النعمة استخدمتها في معصية الله ولم توصلني إلى مرضاة الله، فستتسبب هذه النعمة في هلاكي وفي طرد من رحمة الله. يا الله، نعم. وقس على ذلك جميع النعم. شوف بقى نعمة اللسان، شوف نعمة السمع، شوف نعمة الإبصار، شوف نعمة الحركة، نعمة الكلام. عدد النعم بقى اللي في جسمك فقط. ولذلك قال وفي أنفسكم أفلا تبصرون. شوف نفسك،
وبعد كده عدد النعم الأخرى بقى الدنيوية. مصدر الرزق، بتاكل من حل ولا من حرام؟ شوف. طب يسر لك سبيل عمل ولا ما يسرش؟ شوف. في بيت ولا ما فيش؟ شوف. عندك زوجة، عندك أولاد، دي كلها نعم. اللي عنده سيارة دي كلها نعم. اللي عنده سكن دي نعم. اللي بيدرس دي نعمة عدت. اللي عنده دكان، عنده حانوت، عنده تجارة، نعمة. عنده أولاد ينظر لهم، دي نعمة. فعدد النعم، عدد النعم عشان تكتب أنت شكرت وكيف شكرت. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم. يقول: وهكذا كل من استعان به على أمر وسأله إياه ولم يكن له عونا على طاعته كان مبعدا له عن مرضاته قاطعا له عنه ولا بد. وليتأمل العاقل هذا في نفسه وفي غيره، وليعلم أن إجابة الله لسائليه ليست لكرامة السائل عليه، بل يسأله عبده الحاجة فيقضيها له، وفيها هلاكه وشكوته. يا رب سلم. ويكون قضاؤها له من هوانه عليه، الدول، لأن الله لا يحب أن يسمع صوته، أعطوه ما يريد. ويكون قضاؤها له من هوانه عليه وسقوطه من عينه، ويكون منعه منها لكرامته عليه ومحبته له، فقد يمنعك الله لأنه يحبك. عمال ادعي ربي يا عم الشيخ عشان السيارة كبيرة شوية، مفيش فايدة، ما بيستجيبليش. رحمة بك اسكت، خليك ماشي بالعربية الصغيرة، خليك ماشي على رجليك، ما تعرفش إن جات لك يحصل لك إيه. فمنعك لعله أن يكون يحبك. يا رب أنا عايز، مفيش، مش هنديلك. إيه ده يا رب؟ إيه ده يا رب؟ أنت تحاسب الرب؟ وعيتك سودة، أنت هتكفر ولا إيه؟ ها؟ اشمعنى أنا يا رب؟ اشمعنى أنت؟ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الله ده الكفار منعمين اهو وانا مسلم. ايوه اعطاهم لهلاكهم ما داموا لم يستخدموا النعمه في طاعته واقامه حجه عليهم. وانت منعك استفاء لانه احبك فمنعك عشان تفضل قريب منه، ترجع دايما له. اوعى تقيس العملية بالعطاء أو بالمنع، لا، هنا منع اصطفاء وهنا أعطى اختبار وابتلاء، فخلي بالك قوي، انتبه لهذا جيدا. فأعطاك لتشكر ومنعك لتصبر. وليتأمل العاقل هذا في نفسه وفي غيره، وليعلم أن إجابة الله لسائليه ليست لكرامة السائل عليه، بل يسأله عبده الحاجة فيقضيها له، وفيها هلاكه وشكوته، ويكون قضاؤها له من هوانه عليه وسقوطه من عينه، ويكون منعه منها لكرامته عليه ومحبته له، فيمنعه حماية وصيانة وحفظا. منعك ليه؟ حماية وصيانة وحفظا، لا بخلا، لأن الكريم هو الله. وهذا إنما يفعله بعبده الذي يريد كرامته ومحبته ويعامله بلطفه، فيظن بجهله أي العبد أن الله لا يحبه ولا يكرمه. يعني اللي مش متجوز كلهم متجوزون ولا لا؟ يا أخي اصبر اصبر، الله يهديك، ممكن جوازك يوديك في داهية ويبعدك عن المسجد. وياما ناس ما شاء الله عليهم يجوا يتجوزوا ما نلاقيهمش. ايه الحكايه؟ ما انت كنت كويس، ايه اللي جرى؟ اديك تعجلت ببعدك عن الخير. لا، المفروض الجواز يزيدك قرب لانها نعمه. اشكر بقى النعمه وزود اضعاف اضعاف ما كنت تفعل قبل
قبل الزواج. انت قبل الزواج يا رب عايز زوج، يا شيخ ادعي لي يا رب انا عايز زوجه، نجيب لك ام 40، لا انا مش عايز ام 40، ما ينفعش نقسمها ب 20 وبتتباط. يا اخي خد اللي يجيلك ما دامت عندها دين، ما تبصش 40 ولا 50. فاهم؟ فخلي بالك قد يمنعك لكرامه. انتبه ما تتعجلش، لا تتعجل، واحمد ربك في كل شيء سبحانه جل وعلا. فياما ناس لما كانت العمليه ضيقه عليهم كانت العمليه حلوه في العباده، لما توسعت ربنا يسلم بعدوا وانشغلوا، واذا بهم بدلا من الاستغفار والعوده يلتمسون الاعذار. هنعمل ايه؟ ما انا فاتح شركه باكل، عندي كام اسره بشغلهم وهسيبهم وهضيعهم. لا ضيع انت كمان، ضيع انت كمان بمالك. يا غيرك كان عندهم اموال وضاعوا، لدرجه بعضهم ما بيصلي. ليه هيصلي ازاي؟ الشغل، الصفقات، هيصلي امتى؟ هو عنده الدقيقه بملايين، هيسيب ملايين عشان يصلي؟ صلوا انتوا، ده ما يصليش. وتلاقيه لا بيصلي ولا بيصوم، قالوا مفكر نفسه والي. ما الحمد لله انا عندي فاتح بيوت، وعندي الحمد لله عندي. عندك ايه؟ عندك ايه يا منيل؟ ده كله من فضل الله يا منيل. تقول لمين؟ قوم صلي ووحد ربك الذي اعطاك ومنحك. المهم يقول فيظن بجهله أن الله لا يحبه ولا يكرمه، ويراه يقضي حوائج غيره، فيسيء ظنه بربه، وهذا حشو قلبه ولا يشعر به. والمعصوم من عصمه الله، والإنسان على نفسه بصيرة، وعلامة هذا حمله على الأقدار وعتابه الباطن لها. يعاتب القدر ويلوم القدر، يا رب سلم. كما قيل وعاجز الرأي مضياع لفرصته، حتى إذا فات أمر عاتب القدر. المؤمن مش كده، فوالله لو كشف عن حاصله وسره لرأى هناك معاتبة القدر واتهامه، وأنه قد كان ينبغي أن يكون كذا وكذا، ولكن مع حيلتي والأمر ليس إلي. والعاقل خصم نفسه، والجاهل خصم أقدار ربه. العاقل دايما يلوم النفس اللي قصرت، إنما الجاهل يلوم إيه؟ القدر. اشمعنى غيري وده ليه ولا ليه؟ طيب فاحذر كل الحذر أن تسأله شيئا معينا خيرته وعاقبته مغيبة عنه، وإذا لم تجد من سؤاله بدا فعلقه على شرط علمه تعالى فيه الخير، وقدم بين يدي سؤالك الاستخارة، ولا تكن استخارة باللسان بلا معرفة، بل استخارة من لا علم له بمصالحه ولا قدرة له عليها ولا اهتداء له إلى تفاصيلها، ولا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا، بل إن وكل إلى نفسه هلك كل الهلاك وانفرط عليه أمره. وإذا أعطاك ما أعطاك بلا سؤال تسأله أن يجعله عونا لك على طاعته وبلاغا إلى مرضاته، ولا يجعله قاطعا لك عنه ولا مبعدا عن مرضاته. ولا تظن أن عطاءه كل ما أعطى لكرامة عبد عليه، ولا منعه كل ما يمنعه لهوان عبد عليه، ولكن عطاءه ومنعه ابتلاء وامتحان يمتحن بهم عباده. وذكر الشيخ الآيات من سورة الفجر التي ذكرناها آنفا. فعلى هذا فافهم يا عبد الله، فالعطاء امتحان والمنع امتحان، فاستعيد من وفق للشكر عند العطاء والصبر عند المنع والحرمان، بهذا تصل إلى السعادة. يقول فعادت سعادة الدنيا والآخرة إلى إياك نعبد وإياك نستعين. بهذا القدر إخوتاه نكتفي، فإن قدر بقاء وكان اللقاء نواصل مع القسم الثالث من أقسام الناس مع إياك نعبد وإياك نستعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.